عندك 10 دقائق. Copy. Oui يا ودي، كنت متعافر مع ولد فرد صحة حالي. وين نروح دروك؟ كاين دخله قدامك، دخل فيها. راه مفتوح déjà، اللي داخل. المكمل راه عندي بلا مشاكل. صاحبي كان مش وقتك ضربك. ريح. فهمت على دخلتي روحك، انا كنت نقضي عليه. وما نقول merci. شفتو كيف راح لقينا له الدواء تاعو. اجا الكولون تاعو قريب الموت. ها هو لازم نقول يزني في خاصه. لازم نبوجيو. كيفاش نديرو؟ عندي ايد، تبعي. Che vuole questa musica stasera, che mi riporta un poco del passato. La luna ci teneva compagnia, io ti sentivo mia, soltanto mia, soltanto mia.